بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده ان شاء الله محاضرتنا عن الراستر ستراكشر. عشان نفهم الراستر ستراكشر لازم هنبدا بالمقدمه التاليه. خلينا اول نبتدي نتكلم عن ايه السبيشال داتا تايبس. السبيشال داتا تايبس او انواع البيانات المكانيه عباره عن عده انواع، هي الكونتينوس، هي الارياز او البوليجونز، هي اللاينز او النتوركس، وهي البوينتس. وطبعا اتكلمنا قبل كده في عده محاضرات ان كل نوع من هذه الانواع بيستخدم لتمثيل ظاهره معينه من الطبيعه. عندنا طريقتين اساسيتين عشان التمثيل الجغرافي للبيانات: discrete objects and fields. الديسكريت اوبجكتس بتشوف الريل وورلد او الطبيعه في صوره بوينتس او لاينز او بوليجونز. الفيلد فيو بيشوف الطبيعه في صوره continuous surface، يعني ظاهره بتتدرج تدرج طفيف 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 بشكل تدريجي لحد ما توصل من ادناها الى اعلاها، زي مثلا التوبوغرافي، زي تساقط الامطار، زي درجات الحراره، زي الرطوبه الى اخره. اي ظاهره تتدرج تدرج بسيط في نطاق مكاني معين من نقطه الزيرو بتاعها او اقل درجه مقاسه ليها لاعلى درجه مقاسه ليها. يبقى زي ما احنا شايفين قدامنا الكونتينوس سيرفيس عباره عن رينج اوف فاليوز، مدى من القيم، ليه سبيشال جريدينت تدرج مكاني، كل ما ننتقل من مكان للتاني يحصل تدرج يا اما بزياده او بالنقص. بينما الديسكريت عباره عن ارقام اندبندنت مستقله وليها حدود قاطعه وواضحه. قدامنا في السلايد في ظاهرتين: الكفر تايب ماب انواع المحاصيل الزراعيه، وتحت هنلاقي الاليفيشن ماب اللي هي الارتفاعات، نموذج الارتفاعات الرقميه. هنلاحظ ازاي بتمثل كل واحده كونتينوس وازاي بتمثل ديسكريت. فكره الديسكريت اوبجكتس والفيلدز ديت بتاخدنا طبعا للكونسبت اوف راستر اند فيكتور، اللي هو كيفيه تمثيل الريال وورلد او الطبيعه بنموذجين زي ما قلنا قبل كده في المحاضرات اللي فاتت، نموذج الفيكتور ونموذج الراستر. قدامنا مقارنه بسيطه بين الراستر والفيكتور. هو ببساطه جوزيف بيري قال ان راستر is faster but vector is correcter او more accurate. خلينا نقول ان الراستر داتا موديل عباره عن جريد اوف سيلز، تمام، لكن الفيكتور داتا موديل عباره عن coordinates x و y. في نفس الوقت الاتريبيوتس بتاعت الراستر بتمثل كسنجل فاليو في السيل، بينما الاتريبيوتس الخاصه بالاوبجكت بيتم الاشاره اليها بيونيك اي دي. اتكلمنا عن الحاجات دي بالتفصيل قبل كده. خلينا نقول ببساطه وفقا للمناقشه اللي اتناقشناها بما يخص الكونتينوس سيرفيس والديسكريت اوبجكتس، ان الراستر هو ذا بيست فور كونتينوس سيرفيس، بينما الفيكتور هو ذا بيست فور فيتشرز with discrete boundaries او discrete objects. يعني ببساطه اقدر امثل الابار، اقدر امثل شبكات الطرق بالفيكتور في صوره كوردينيتس بشكل احسن، لكن اقدر امثل الاليفيشن والتمبريتشر والسويل تايب في الراستر بشكل افضل. هنركز بقى النهارده في كلامنا على الراستر موديل، هنبدا بقى نتكلم عنه بالتفصيل دلوقتي. هو ببساطه الراستر موديل عباره عن انك بتنظر للطبيعه باستخدام لوح زجاجي. هذا اللوح مقسم الى شبكه من المربعات او تسليشن. التسليشن ديت ممكن يكون ليها عده اشكال. اول حاجه انها ممكن تكون مربعات، ثاني حاجه انها ممكن تكون مستطيلات، ممكن تكون مثلثات، ممكن تكون اشكال سداسيه هكساجونال، وممكن تكون تريانجليتد ريجولار نتورك زي ما احنا ملاحظين قدامنا. التسليشنز بانواع سكوير جريد، ريكتانجلر، تريانجلر، هكساجونال، تريانجليتد ريجولار نتورك. زي ما عرفنا مع اختلاف اشكال السيلز الموجوده في الراستر موديل، سواء كانت مثلثات او اشكال سداسيه او وات ايفر، بيتم تخزين القيم او الداتا في هذه السيل. كل سيل بيكون جواها قيمه معينه. تعالوا نتكلم عن خصائص الخلايا او السيلز من حيث الريزوليوشن والفاليو. كل سيل في الراستر موديل او في الراستر لاير بيكون ليها قيمه. هذه القيمه اما انها يتم تجميعها انها تكون كلاس زي ما احنا شايفين قدامنا. الاخضر ده هو كلاس، نوع معين لظاهره معينه، ليكن مثلا نوع معين من انواع التربه. البرتقالي دوت هو كلاس اخرى، نوع معين اخر من انواع التربه. الزون هو عباره من مجموعه من الخلايا المتجاوره ليها نفس الفاليو، يبقى بالتالي لو لاحظنا الخلايا المتجاوره اللي هي بتمثل الرقم 1 هي نفس الفاليو، والخلايا المتجاوره اللي بتمثل رقم 2
ليها نفس الفاليو، يبقى في زون كلها 1 وزون كلها 2 وزون كلها 3، ثم بنلاقي سيل منفرده كده في الاخر في الراستر دي قيمتها 2، دي ما تعتبرش جزء من الزون لانها بعيده عنه، بيفصل بين زون 2 وبين السيل اللي هي ممثله ب2 في اللور رايت كورنر، الزون اللي هي ممثله بالرقم 3. يبقى اتفقنا ان السيلز بيتم تخزين قيم جواها، وان السيلز مع بعضها اما انها تشكل كلاس او تشكل زون او ريجن. طيب يجي هنا بقى سؤال مهم جدا، هل القيم اللي بتخزن في السيلز ديت لازم تكون ارقام بس؟ لا، هو الحقيقه السيلز ممكن يتخزن جواها كاركترز، ممكن يتخزن جواها نمبرز. شايفين قدامنا دلوقتي مثال على راستر لاير، كل سيل متخزن جواها رقم معين وهذا الرقم انتجر. كمان ممكن نلاقي ان السيل متخزن جواها ارقام لكنها بتعبر عن continuous surface مش كلاسز زي اللي فاتت. هنلاحظ هنا قدامنا في تدرج معين واضح في ظاهره معينه، هنلاحظ ان هي عند الزيرو، بتبدا من الزيرو وبتنتهي ب 3201. كمان ممكن نخزن جوه السيل ارقام كسريه، يعني مثلا زي ما احنا ملاحظين 14.91 ده بيستخدم اكتر في حاله الكونتينوس سيرفيس. يعني مثلا لو اتكلمنا في الانيفيشن بنلاقي ان في كسر، دي 14.91 14.92 14.56 وهكذا، بتوضح تدرج الظاهره وبتوضحها بفلوت نمبر او فلوت بوينت جريد. اي راستر داتا ستراكشر بيكون من مجموعه من السيلز، هذه المجموعات من السيلز مرتبه في صوره صفوف واعمده روز اند كولمز، تمام؟ وبالتالي لو اخترنا اي خليه بيكون لها ترتيب معين في الروز وترتيب اخر في الكولمز. فهنلاحظ ان الكورنر الايسر اون توب هنلاقي السيل ديت الترتيب بتاعها 1 and 1 و1، يليها السيل اللي جنبها هيبقى ترتيبها 1 و2، والسيل اللي جنبها ترتيبها 1 و3، لكن السيل اللي تحتها ترتيبها 2 و1 وهكذا.